صعب الغلطه، ونطلب السماح من 48 مليون نسمه هذه. السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا لاباس. Normalement كامل تعرفوني، اسموني مروان خليف من ولاية باتنا، وحبيت نهضر لكم برك خوتي واش صرا كامل في الترند هذاك اللي فات. الله غالب عييت خوتي، واش ندير، عييت كفار نبرر لكم. دوك تفهموا الحكايه. هذاك الفيديو خوتي درته في النهار الاخر تاع رمضان، صليت صلاة المغرب، درت هذا الفيديو على اساس نيه صادقه، على اساس نبين للناس اني مسلم، ودرت الاغنية تاع الترند هذيك بالك توصل للخارج. انا هذيك هي نيتي، مش نيتي استهزاء بالدين ولا انتهاك حرمه المسجد، والحمد لله نيتي صافية بيني وبين ربي. وثاني حاجة خوتي، الناس راهم يقولوا دار اغنية في المسجد، طلق اغنية في المسجد. لا اله الا الله محمد رسول الله، رانا مسلمين. الصلاة والسلام. وما طلقناش اغنية في المسجد، ما درنا والو خوتي. الاغنية درناها في المونتاج مع خرجنا، فهمتوا؟ والاغنية راهو ترند في التيك توك، حطيتها هذا مكان. كي شفت الغاشي دار بالباله ومنا وفاصي ومنا فاصيتو، وكي فاصيتو الناس كيما نقولوا حنا داروا عندهم وبيبلياو. هذيك هي الحاجة اللي ضرتني بزاف، وراهم داروا بالبلاء اعلاميه. اسمع في دالت خويا العزيز، باش تنصحني وتقول لي حاجة ماهيش مليحه، علاه ما تجيش عندي في ال privé تقول لي مروان مش مليح؟ علاه تروح تبيبليه؟ ولا وانا نستعرف بالغلطه خوتي، والله غير نستعرف، انا انسان غلط، وكما نقولوا حنا الغلطة ما تحبسش عندي، وافضل التوابون الخطاؤون، ونستعرف بالغلطه ونطلب السماح من 48 مليون نسمه. هذه هي. وحاله السجن خوتي، راني ما دخلتش للسجن، رحت l'enquête، قعدت استدعاء 5 سوايع، داروني 4 سوايع تحقيق، هذا ما كان. شافوا واش كاين، لقاوني باللي ما درت والو. بريء. هيا طلقوني وداو لي تليفوني، وكي داو لي تليفوني قالوا لي امر تليفون ما ردوهولكش؟ ما ردوهوليش، قالوا لي امر من وكيل الجمهورية باش نتحققوا معاك. مديت لهم تليفوني. على بها خوتي ما درت لكمش فيديو باش نبرر نفسي. وكيما نقولوا حنايا خوتي، هذه الضربة اللي صرات لي jamais، كيما نقولوا حنايا jamais فشلت في حياتي، بصح الضربة هذه شوية شجعتني، شوية شجعتني. خاطر علاه خوتي بكيتوا لي ما بكيتوني انا وخليتوني يعني في pression. واش راح نقول لكم خوتي، ربي يهديكم، وكيما نقولوا حنا ان شاء الله ما تعاودش وطيحه ونوضه. ان شاء الله. عد إلى الله ولو أذنبت ألف مرة، عد إلى الله ولو أذنبت مليون مرة. خوتي story هذا اللي فات مش نوري لكم انه انا نصلي ولا نوري روحي باللي نصلي. هذا الفيديو درته خوتي للشباب باش يحافظوا على الصلاة. خوتي، مهما بلغت ذنوبك حافظ على صلاتك، دير كلش في حياتك ما تخليش صلاتك برك خويا العزيز، parce que الصلاة عماد الدين. نهار تموت ما يقولكش ربي علاه درت كذا وعلاه درت كذا وعلاه درت كذا، ربي سبحانه حيقول لك علاه ما صليتش. ربي يهدينا كامل وربي يهدي كاع الناس، ونموت عليكم بزاف. السلام عليكم.